مكياج، ماكو يوم طلعتي من البيت بدون مكياج. قلت لها لا، ما طلعت ولا يوم من البيت بدون مكياج. انت تحبين المكياج؟ اي. بس يعني المكياج دائما خفيف. خفيف اي، بس المهم احط الحمرة. okay. إيه؟ هذا الاهم شيء، هذا معناته تحسين هذا الميك اب. إيه؟ اللي اي طبعا بالنسبة لنا احنا ما عندنا ميك اب اللي موجود عند البنات.